فإن أعرضوا فما أرسلناك عليهم حفيظا إن عليك إلا وإنا إذا أذقنا الإنسان منا رحمة فرح بها وإن تصيبهم سيئة بما قدمت أيديهم فإن لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء أو يزوجهم ذكرانا وإناثا
माशाल्लाह وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب माशाल्लाह أو من وراء حجاب فيرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء الله माशाल्लाह اللهم زد فزد إنه علي حكيم لا والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا صدق الله العظيم माशाल्लाह बहुत ही बड़ा अंदाज में तिलावत कलाम पाक पेश फरमा रहे थे।